السلام عليكم. تحية اول حاجه، تحية لخوتنا المغاربة كاملين، تنتمنى العيد ديالكم كاملين يكون داز بخير وعلى خير. تحية لاخواننا الجزائريين والمغرب العربي كامل، وبالاخص الشعب الجزائري الشقيق. حنا كاملين خوت هنايا في الغربة، كاملين تنتجمعوا، alors الهدف ديالنا واحد كما عارفين. المهم، بعد غياب اللي طال اكثر من 7 شهور ولا 6 اشهر، ما عرفتش، الناس اللي معايا هنا قولوا لي في الكومنتات شحال وانا غابر عليكم. وبعد غياب عن المغامرات اللي كثر تقريبا من عامين ما درت لكم حتى شي مغامره، اليوم غادي نديرو مغامرة ان شاء الله، لانه بزاف ديال الناس هادشي تحت الطلب ديالكم. الناس يصيفطوا لي في الانستغرام ديالي اللي غادي نخلي لكم هنايا، حاولوا تواصلوا معايا فيه. الناس كيصيفطوا لي تما علاش ما ديرش مغامرات هنا في فرنسا الى اخره. المهم، هذه تقريبا شهر جيت نكتشف هذا المكان هذا، وحاولت ندير فيه فيديوهات وجاني في شكل ما بغيتش، يعني الناس باش ما يتخلعوش عليا بزاف الحوايج، لانه البلاصة هذه شوية exceptionnelle، يعني تنسمع فيها شي حوايج، تنشوف فيها شي حوايج اللي ماشي normal، حوايج اللي عمري ما شفتهم في المغرب، يعني وما حسيتش بهم في المغرب. الخوف اللي عمري ما حسيت به في المغرب حسيت به في هذه البلاصة هذه، mais كنقاوم لانه شوية لقيت مشاكل في الكرا الى اخره. المهم، الحمد لله عايشين بخير وعلى خير، parfait. Alors اليوم قررنا نصوروا معكم ونحاولوا هاد الليلة هادي نشوفوا شنو غادي يوقع. غادي نحاولوا نشاركوا معكم هاد البلاصة هادي، وغادي نحاول نطيب العشاء ديالي معكم هنايا ونشوفوا شنو غادي يوقع. هاد البلاصة تقريبا سنوات وهي مهجوره، يعني راه غادي نحاول نصورها لكم. واللي ساكنين تقريبا غير الحمام و les corbeaux، يعني الغربان. Alors اليوم قررت انني نشارك معكم العشاء ديالي. غادي ندير des brochettes ديال الكامباس، des brochettes ديال الكامباس. المهم، عندي مناضه، الخبز، مسائل، dessert، هادو ديما عندي الحمد لله. عندي مشكل ديال الضو، يعني ما je m'en fous. عندي هنايا les bougies كنشعلهم، الشمع كما تنقولوا، pain au chocolat، مسائل. المهم، هذه هي البلاصة كما قلت لكم. غادي نحاول نشارك معكم العجب كامل اللي كاين هنايا، لانها شوية حتى حد ما كيقدر يدخل ليها، حتى حد ما كيقدر يعيش فيها. mais انا كما كتعرفوني، يعني الشجاعة من زمان، كنقدر نتحدى اي حاجة ونقدر ندخل لاي بلاصه، يعني n'importe quelle place، ما عنديش مشكل. يعني ما واخا كتكون شوية ديال الرهبه، ولكن انا كنتحدى الخوف ديالي كما كتعرفوني. فلاش عماني لانه ما عنديش pile، موالف كنصور لكم بال pile، mais كنقابل التليفون مع عيني انايا كيضرني الفلاش في عينيا. كما قلت لكم غادي نحاول، خاصني شوية ديال العود باش نريكلو العشاء ديالنا الدراري كاملين. الناس اللي دايرين abonnés، ما تنساوش commentaire زوين. شوفوا علاش هكاك ربي ضرب غير ربي الشعر، ما عرفتش شنو بان لكم، واش نخليه ولا نحسنو. mais انا بغيت نربي الشعر لحقاش عندي واحد الولسيسه هنايا، ملي كنحسن كتبقى خارجه من بوقله. داكشي علاش قررت نجرب، عمري ما ربيت الشعر في حياتي، قررت نخليه. حاولوا لي في commentaire واش نخليه ولا نحسنو. Les likes الا بغيتوني نرجع للمغامرات، نعيش معكم حياة المغامرات ديال بصح في اوروبا كامله، وغادي تكون التجربة اللي عمر شي مغربي دارها، لانه الناس ديال المغاربة ديالنا كاملين اللي كيديروا مغامرات حدهم المغرب، حدهم العالم العربي، ما كاين حتى شي واحد وصل l'Europe دار مغامرات في l'Europe. Alors بغيتونا نديرو لكم فيديوهات نحماقوا معكم ونوريكم العالم ديال هنايا، ما عليكم غير بال partage، les likes، كلشي لايكي. كما قلت لكم الانستغرام ديالي غادي نخليه لكم الفوق، لان اغلب الناس يتواصلوا معايا تيقول لي الفيديوهات كيتواصلوا معايا في الانستغرام ديالي. page فيسبوك حتى هي غادي نخليها لكم، كلشي تلقاوه في description. Partage، les likes maximum، نحاولوا نرجعوا نعيشوا المغامره. Peace، خليكم معايا، غادي نوريكم المكان وغادي نستكشفوا المكان وغادي نجمعوا العواد. المهم الاخوان، غادي نحاول نوريكم هاد المنطقة هادي، راه شوية هاد الفوق ما كنطلعش له بزاف، هادي غتنفعني، mais هاد البلاصة الفوقانيه الرعب ديال بصح. غادي نحاول نوريكم داكشي خفا نزربن. شوف، كاين الطابق هنا واحد اخر اللي يعرف هادشي، هاد المكان ديالاش يقول لي الاخوان، لانني انا ما عرفتش هاد المكان ديالاش. mais هنا كاين الحمام، ما كاين حمامه ميته، حمامه ميته. شوفوا، قلت لكم هادشي راه شوية هنايا anormal. التحية ديال كاين هاد الطابق هذا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والله الا سمعت شي صوت. بسم الله الرحمن الرحيم، طاحت لي الصندالة. صيدوها. شو سبحان الله، شو سبحان الله، وليداتها باقيين صغيورين عاد فقصات. سبحان الله، ما تنفرهمش الدراري الا قصتهم. شوف جويجات، شوف سبحان الله، سبحان الخالق. حطهم ليها ما برزتهاش يكونوا اخويا مسكونين ولا شي حاجة. اجي عند ولادك، راه هي. نبقى ندير شوية الحمام هنايا، الحمام موجود هنايا الدراري. شو مسكينه خايفة راهي. سير اجي عندي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. وحده اخرى حتى هي. واش هادو كاينين حاضنين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كاين بزاف د الحمام حاضنة الدراري هنايا لتحت. ويلي كنتي حضنو كاملين في الارض. سيري بحالك. سيري بحالك. درت لهم الضجيج، نهبطو نخليهم عندك. غنزدم على دوك الوليدات. شوف ساكن فيهم بجوج، تيلعبوا بجوج. سبحان الله، اخباركم هنا راه ممنوع تعطيهم ياكلوا. واحدة اخرى مقلقة هنا، واحدة اخرى مقلقة. جوج بيضات حتى الغدا وفطروا بهم. شو سبحان الله، والبيض سخون الدراري، عندها جوج بيضات. خليك تما تنفطروا بك. اشنو يبرات الدراري؟ كون كان واحد الغريب اشنو يبرات. اشنو البور الاول اللي تنخاف نلقيت شي شنبور متعوج. صافي جلسوا جلسوا. زيد كاينه شي وحده اخرى حاضنة. كاين بزاف د الحمام ميت الدراري، بيضاء ما عرفت لمن طاحت هادي. عرفتي شنو غندير؟ هادي طايحة نديها لهاديك نقرق عليها. صافي حطيت عليها. واحدة أخرى حتى هي مقرقة، حتى هي حاضنة، حتى هي عندها جوج. ويلي ويلي، غنخليوها بيضة الدراري، غنخليوها بيضة الدراري، غنخليوها بيضة. زيد هادو والله إلا تخليها بيضة هنايا. لكني غريبة كيموتوا بزاف هنا. نهبط لحقاش خاصني نجمع العويدات باش ندير الشوايه ديالي. غبرت عليكم الدراري، ياك شكون اللي توحشني كتبوا لي في الكومونتيرات. والناس ديال اللي عايشين هنا في فرنسا وعارفين الديور المسكونين ولا البلايص اللي تيقدر حتى شي واحد يدخل لهم لا كور العرب يتواصل معايا يقول لي شنو كاين. راكم عارفيني مقطع الرقم شحال هادي. هاد الحجر هذا ثاني غادي ندير عليها القطبان. واو واو الاولى غتبقى خاصني حجره واحدة اخرى والعود نديرو شي الكامبا. ايوا تو لابسين صندالة وشورت، مش عارف وين رايح حمق ديال الله يعني. تنسدو الباب هذا. هنا راه الكور مصورين بزاف ديال الفيديوهات ديال هادشي. انا ما كنتش عارف بان هاد البلاصة راه، توراني واحد الدري هاد التخربيقات، قال لي راه شنو كاين شنو كاين. mais انا هضرت هنا مزيان، تنسمع شي حوايج، mais انا راكم عارفين ما تنتسوقش كاع، ما مسوق لهادشي. تيجيني عادي جدا. انا بالنسبة لي تيجيني عادي، الناس تيخافوا من هادشي، mais انا لا، تيجيني عادي. هاد العود ما عرفنا واش ناشف ولا. داك اي شي عندنا شي حد بشي حاجة، كاين بزاف الدجاج. نوريكم واحد البلاصة تشك فيها بحال ميت فيها بنادم، انا شكيت فيها. علاش؟ حتى الا قياس الخير كان شي حد دارولو شي حاجة ودفنوه. شوف شنو هنايا دابا، هنا تصدم قياس الخير تودع. شوف فين غنزل، تحت الارضي. شوف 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 هنا والله تيقدروا يفنيو بنادم ويلوحوه. شوف شحال هابط، خصني شي pile. دابا انا المشكل الدراري تنبغي نصور لكم ما عنديش matériel، انا دابا راه تنصور على التليفون. شوف شوف، بسم الله الرحمن الرحيم. بنوات وداكشي ديال ونطلع بحالي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. السلام والسلام. ويلي شدني الدوخة بقوة الدوران بصاحبي. كاين شي حد وعلى دوخة. خصني العود هنايا، خصني العود. خصني العود ونجمع العويدات بحال هادو الدراري، هادو كتشد فيهم العافية دغيا. انا راه عايش اساليب البقاء مع المغامرات، وما كنصورش وما كنوري لتا شي واحد، راكم عارفين ترضاش بنادم. بنادم راه يقول لك تيصور بغيت الناس يعاونوه، حنا راه ما محتاجين حتى شي حاجة. هادي عاد جا رسمها واحد الدري، شوف الله رسمها كي داير. انا عاد رسمها راه يلاه عندها شي 4 ايام بحال هكاك. جيت لقيت بشي رسم، قلت له اش دير هنايا؟ قال لي ترسم. قلت له رسم ودور روايتك، اظن محكومة. احسن حطب هو هذا. دابا المشكل ما عنديش باش نهز هادشي، خاصني شي. ترى عرفتي شنو الخلعة؟ هاي طوال عليكم هاد الفيديو هذا، هاد الفيديو طويل عباد الله. هادو ما يقدونيش باش نشوي ديك الكامبا الدراري. شي يقول لها كروفيت، mais هذاك سميتو الكامباس. محال واش يقدني. نشوف شي كاغيط ولا شي ميكا نجمع فيها عبيدات ونرجع لكم الدراري باش ما نطولش عليكم فيديو. المهم الدراري قدرت نجمع حطيبات، ها هما درتهم في الكارطونه هادي. هاد الحطيبات تيكونوا ساهلين في الشعيل، فهمتوني؟ هاد الحطب هذا تيكون زوين وساهل في الشعيل. انا ما عرفتش شحال خصني في l'espace، هذا غادي نديرو هاد العيبه ديال هكا باش غادي نشويو القطيبات ديال الكامبا. ندير بحال هكا، نحط التليفون هنا. معرفتش واش غيبان ليكم ولا نبقى شاد بحال هكا احسن. نجبدو هادي ديك اللي كتشعل عندنا العافية، غالية عندنا بيناتنا الدراري، والله الا غالية هنايا، دايرة شي 32 درهم، ما عرفتش في المغرب شحال. شو هذا بيه؟ وي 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 شو كي داير هادي؟ ماشي بحال، non ماشي بحال ديال البلاد. لنستعمل السكين. شو كيعجب هذا الدراري؟ سبحان الله. نفكركم في هذا واش باقي في البلاد ولا لا، ولكن هذا الطيب حقيقي. نشوف واش بإشعال ولا ماشي. شوف شوف شوف. شوفوا الطاقة ديال هاد الوقيت ديالها. ما تطفايش ما تطفايش. شوف شوف شوف. تورق لي على اللعيبة. نزيد شي وحدة أخرى. باسطة. عارفين العافية كي تبغي تشعل خاصك تجبلها، ديرها بحال شي جبيل بحال هكا. ايوا الله يجيب شي وحدين تيقول لك نعطيوك 25 مليون ترجع للبلاد، الله يجيب لي نعطيوك 50 مليون ترجع للبلاد، الله يجيب شي حد يعطينا غير شي 25 ولا 20 نمشيو نرجعو لبلادنا. الله ما يكذب عليكم بنادم، والله في بلاد زينة بالله. على العاقل اللي خسرنا هي اللي خلاتنا نجلسو هنايا، ماناش رجعو يبقاو يضحكو علينا القرادة. والله الا ويفيا دغيا زندات، ما كاين لا تمارين لا بيكالا. شو ورق نخليو هاد الحطيبه هادي كاع عندنا. خليكم معايا شكون هرسو ليا واحد التفصيل، شكون اللي هرسو واش العلوم ولا البشر. نجيبو الباص ديالنا من هنا. اخباركم راه ما عنديش شارجور الدراري. مع الله في مأداءات النور. شو هذا كوينبا كي دايرة، شو نضربو البابا. واه نسيت ها هو ما نسيتوش. نقيوها، ما كاين لا نقي لا والو. اخباركم انا ما شفتش التاريخ. لا لاباس 11 في شهر 4 2025، يعني باقا حنا دابا شحال في الشهر؟ اليوم 2/7 2/7 حتى 6، اليوم 5. هاد الفيديو تنصورو لكم نهار 5 في شهر 7. كريستالين نشللو العجب الدراري، نشللو العجب. النظافة مهمة، النظافة مهمة، واخا هو نقي واللعيبة، ولكن النظافة ضروري مهمة. شو الوسخ، شو الوسخ، راه خاصنا نزيدو التسليلة الثانية. اخباركم راه ما كاين لا ملح لا والو، الملح اصلا غير صحية. نديكم معايا بهاد اللعيبة هادي، نديكم معايا حتى ديالي تشد ليا التليفون، اللهم نديها معايا مابقاش نحمق بوحدي. ما عرفتش واش غنبان لكم انا ولا لا. شوية زين انت بالروج الحمق الغربة تتهبل. والله ما بلاد والله تنهبل فيها. تنضرب على بابا هما الكنباص. احمق انايا منكمش شي واحد نضرب الكنباص تقاوت البروتين. عياني والزمن عياني. بسم الله الرحمن الرحيم. سمعتو شي حاجة؟ شو العافية كيزنتو؟ نتسناوها تبرد شوية. عندي هادو القطباني ديال العود الدراري. نوريكم واحد الشوية غادي ندير عجيبة. شوف والله إلا زندات. شي ندير صفيف بحال هكا، ندير صف ديال البامباص. ايوا نحط فيها والله عايش بحال هكا الدراري. mais كل مرة شي هو واخا ما عندي لا matériel لا والو، ولكن عايش كني عايش. نتوما انا عارفكم هبرت عليكم تيصحاب لكم انا راه حماقات. نجي هكا واخ نزيد واحد هكا. وات فايف وات فايف ديريش من ديك الزنينده ديال دوبتي لنا العود نبقاو حتى نوريكم واحد الطريقة ساهله ماهله واختها ساهله. ناكل زعما هادشي كاع ما تعجبني اصلا، ناكل بها على راسي. ما partage و abonner و like. ما عجبكمش الفيديو ديروا dislike، ما كتحملونيش ديروا dislike. ما بغيتو شي حاجة نديرها لكم في المغامرة تقولوها لي. هاهي ناكل انا والجنينات ديالي. شفتو كاع ما عرفتش واش تبان لكم ولا لا. هاهي يا وليدي الجن العاشق. انا راه متزوجة بيا جنيه عاشقه مسكناني هنايا. فيما تلقى الكرا تتعكس ليا ما تكريش بقى هنايا حبينو هنايا. اللهم هي نجيو شي وحده تشوه انا وياها في اليوتيوب وكيفي. وات فايف عمركم طيبوا في العافية بحال هكا. العافية بحال هكا تتحرق الماكلة فهمتيني. تطيب فيها حتى كتبرد تبرد طيب العشاء هكا ضاعت لك الميكله. تضرب هادو خاصك تكون مجوج باش دير عملية الاستفراغ. الاستفراغ راه غيعرفوها الدراري، الناس ما غيعرفوش القضية ديال هاد الاستفراغ والعيبات. عندي شي ملحة ولكن اصلا غسلته بالماء حلو. هي انا دابا نقيته ولكن راه حمار غادي يفقد الملوحه ديالو. نزيد واحد هنا. ايه فين ايام كاين الاربعة كان موسم ولا حركة. فين ايام كاين من قرير. المهم خليكم معايا تكملوا القطيبات ونرجع لكم. المهم كملنا القطيبات ديالنا دابا غادي ايوا غادا تحرقيني انا نشد بك الكلب هاكا يطيبو. هاكا غيطيبو. نحركو العويشه. هكا باش يطيب كلشي الدراري. الاخرين هما هنايا، غادي نغسل هادي باش نحط فيها، نغسلها ونرجع لكم الدراري. خليكم مع الشوايه تتشوى. ايوا زريقه هادي ما غاشي يدينا ديالنا. انتم تقابلوا ليا مع الشواء. الصحن الدوار، جبنا الصحن الدوار. المهم ابتدأت عملية الشواء، عملية الشيء. اي واش كان غيوقع؟ ايوا العويدات تحرقوا، شتو على plan. دابا هادشي اللي ما حملتش انا، شي العويدات كيتحرقوا. انا حمار، كان خاصني نديرهم في الماء، normalement خاصهم يفزقوا بالماء. انا دابا cuisinier، وليت ما cuisinier ما توزع. خليكم معايا نعاود نفزق هاد العويدات هادو ونرجع لكم. واش درت ليهم؟ حطيتهم direct تما. هادي منها تبصيل، منها الشاشة. عرفتوا علاش؟ حيت الا درت عاوتاني العويد من à zéro غتشبك واحد العافية. زنزناها، درت واحد جوج عويدات ما بغيتش نكثر. هذا بداو تيحمارو، ولكن شي حاجة تولي شوية احمر foncé. تسمع شي حاجة؟ لا ما تنخافش، انا يجيو لعندي. دايما دموع دموع دموع. دايما دموع دموع دموع. تجربة أكل الشوارع في باريس. هادو je pense que c'est bon. العافية أصلا تتقتل الميكروبات، باش تكونوا فاهمين. تقتل تلحق ديال بنادم، ماشي غير الميكروبات. العافية تقتل كلشي، تقتل القلوب السوداء والميكروب والنفس ديال بنادم. Bien cuit. هادو طابو، لاحظتو الدراري؟ هادو طابو، mais نزيدوهم شوية. هادو مازال، هادو طابو، العود طاب، مازال. عندك يخرج الدخان برا يدبروا لي هادي، جاي المخزن لهنايا. أساليب البقاء. ويلي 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 ويلي. هادو بركة الدراري، هادو بركة. ايوا شوية على الواحد، شوية على الواحد الدراري، شوية على الواحد. ندير فيها شي حاجة. ويلي على ريحه البحر، وشحال هادي ما شفت البحر، عامين هادي. هاكاك هاكاك، زندي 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 بنيتي زندي. دابا المشكل كي ندير نهز تحرك ولا والو. عسكري في الشومبري، يلا تهلاو تنسالي. المهم ساليت الدراري، باقا فيها واحد الدقيقة. وي شنو لصق، شوفوا شوفوا شوفوا، يا سلام يا سلام، مؤونة. الصراحة أنا ما عنديش مع الخبز، اش بان ليكم هادشي اللي خليتها محلولة؟ نضربوه بالخبز ولا بلا خبز؟ صورنا لكم فيديو ال batterie مشى صافي، هي اصلا ما شارجيتش التليفون مزيان اليوم. شوف الكابليات مزرعين، سمحوا لينا على هاد الشورت هذا، راه اليوم عندنا الحرارة 26 والحرارة قاتله. تيقول لك first in first out، يعني اللي طابت اللي دخلت الاولى تخرج هي الاولى. هذا système ديال الكوزينة، وحنا في الماكلة كنقولوا first in first out. غندوق نشارك معكم انايا كيفاش. وي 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 وي، اجيو اجيو نشاركوا معايا الطعام. اجيو بسم الله، ما خاصنيش نقول بسم الله باش ياكلوا معايا، وكلني ضروري ياكل معايا الشيطان ديك الساعة. نجمو نذوقهم، ولكن الشياطين ما نذوقهمش، فهمتيني؟ نجمو نذوقهم، الشياطين ما نقدرش. واش كاين شي حد تيشرك الملحة والطعام مع الشيطان؟ واحد الكمباس نقية ونوريكم. يعني ما بغاش يعيش المغرب، ما كناش نقصيو فيه الكمباس، كنا تنقصيو فيه بوزرو، كنا تنقصيو فيه الكروفيت رويال، حنا تنضربو الكمباس. هادي ديال خلاها عمي نيبل ديال الجمهور. بسم الله. ما شهيتكم اللي تتوحم تسمح لينا، اللي تتوحم تسمح لينا بالرجوله. الشي هذا ما معاش الضحك، ما معاش الضحك بالرجوله. الدراري نضربهم بلا خبز. انايا اعز حاجة عندي في الحياة هما لي فخوي دماغ. وشوفوا السيمانة الجاية غندير لكم فيديو واحد النوع ديال les restaurants كيهتموا بهذا الشيء هذا، تنتمنى يعجبكم. غادي نوريكم اش غندير ليهم. ويلي ويلي دبروا عليها، غنهلكهم غنهلكهم، غنبقى ناكل تنطيب وما غناكلش. انا راه عشاق ماشي غلاق، نعرقها غير crevettes royales، gambas، بوزروك، روطالا، les huîtres. دبروا عليها السيمانة الجاية، دبروا عليها الجمعة ولا السبت نمشي لباباهم ندير لكم شي فيديو نلوح لكم الحد والاثنين. الا بغيتو كاين les likes و partage نرجع نحماق معاكم. هو تنقطع الكبيه وتيتعراو. المهم الدراري سمحوا لي راني تنسمع شي حاجة ماشي هي هذيك، ما ديوش عليا، تنسمع شي اصوات ما تقدروش تسمعوهم نتوما. انا اللي ساكن في دار ميرا، ماشي ميرا جاية ساكنة في داري. انا ساكن في دار ميرا وميرا ما بغاش تسمح فيا، باغاني نربي الشعر واللحية ونولي بوهالي. ساكنة في داري، انا اللي ساكن في دارك، انا ميرا غتولي تغني عليا. اهم حاجة النظافة، اهم حاجة تقدر تعيش هنا وتكون نظيف، وتعاني وتكون نظيف، ماشي انت بدارك وحالتك حالك جرو. الساكنة ما تاكل ما والو، عطيها غير les pâtes. كري طوموبيل تكذب عليها ولا بحال واحد خاينا الشوف، لا حول. تيسكن قريب ليا ما بعيدش عليا، قال لهم انا عطيتكم 100 مليون واش ترجعوا للبلاد، نعطيكم 50 مليون باش ترجعوا للبلاد. كتبت له في commentaire قلت له انا عطيني 25 مليون دابا رجع للبلاد، كون راجل قد فمك قد دراعك والله حتى نرجع. 50 مليون تتحرك في الترينات اصاحبي بحال شي حراك، ورقة ال train ما قادش تخلصها 2.50 يورو، تشوهوا بينا مبقاوش يحملوا العرب. جاي هنا باش تبيع السبرديلة تحركات في القريعة، جالس ديرها في القريعة تربح الفلوس احسن من هنا. لا خدمة لا ردمة. اسمحوا لي الدراري ما كنتش باغي ندير هذا الفيديو، ما كنتش باغي ندير هذا الفيديو هذا، وهذا اخر فيديو عندي في القناة الدراري، اسمحوا لي. المهم غدا غنوريكم الطوموبيل ديالي الجديدة اللي شريت، واحد المرسيدس AMG شريتها، غادي نوريها لكم. شريتها تقريبا بواحد 20، قامت عليا ب 12 والعموريه ديالها ب 8. شريتها من عند واحد الدري صاحبي سلاوي. شوفوا الدراري، جيت طلعت عليكم على خير، انا راه حاسب شي حاجة ماشي هذيك، وغنطول عليكم في هذا الفيديو. متنساوش بارطاجيو لايكيو، انا جيت باش نحمسكم شوية ونقول لكم بانني عوده، ماشي البغلة، العودة الى الفيديوهات ان شاء الله، محتوى نقي ان شاء الله يدير الخير. حنا ما جيناش نتسناو شي حاجة من شي حد، رانا عايشين ولاباس، رانا عايشين ولاباس، عايشين ولاباس. الفاهم يفهم والقاري يتشجع. كل الحب والاحترام والتقدير لمتابعينا الاوفياء. Peace. ما تنساش قبل ما تخرج من الفيديو دير like، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. كون راجل بحال بوك، كوني مرا بحال امك. تهلا.